شنو غادي يوقع الا طلع السميك ل 1600 اورو؟ 30% العمال اللي كيتخلصوا بالسميك، كاين بعض الناس اللي كيتخلصوا اكثر من السميك بشي شويه. الا طلع السميك من 1350 اورو وصل ل 1600، خصنا نعرفوا بان الناس اللي كانوا كيتخلصوا اكثر من السميك، كانوا كيتخلصوا اكثر من 1350 ديال الاورو، غادي يوليو هابط الراتب ديالهم لا السميك. هادشي ما غاديش يعجب بزاف ديال الناس وغادي يوقع واحد التوتر بين العمال وحتى في l'embauche. الحزب ديال Nouveau Front populaire هما اللي بغاو يطلعوا السميك ل 1600 ديال الاورو، وهذه حاجة مزيانه لان السميك حاليا هو 1350 اورو نيت، غادي تكون واحد الزيادة ديال 14.4% اكثر من 10% اللي كانت في 1981، شي حاجة اللي بقات مذكورة في التاريخ. لكن الناس اللي كتخلص حاليا ب 1600 ديال الاورو غادي تلقى راسها كتخلص بالسميك، وهنا غادي يكون كلشي بحال بحال. واش الناس اللي كيتخلصوا مثلا حاليا ب 1600 ديال الاورو غادي تكون عندهم واحد الزيادة، او لا غادي يلقاو راسهم ولاو كيتخلصوا بالسميك.